اهلا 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 اختي الحبانات ديالي الغزالات، توحشناكم. اش اخباركم؟ دايرين اختي مع هاد الجو؟ كي دايرين مع هاد البرد؟ اش كتعاودوا؟ كنتمنى ان شاء الله اختي يلقاكم هاد الفيديو في احسن الاحوال. المهم اختي هاد النهار الروتين ديالنا فيه كلشي، فيه الغدا وفيه الخريجه. مشيت اختي للسوق تقديت داكشي اللي خاصني ورجعت للدار وكملت معكم اختي ال vlog. المهم اول حاجة بعدا هاد النهار نضت اختي معطلة، ما نضتش بكري، ما رديتش الغدا بكري. المهم درت داكشي خفن زربن، زربت عليه باش نمشي اختي للسوق، ما علينا. المهم اختي هنا الغدا وجدت الحوت. كان النهار حنا النهار في المدينة ديالنا النهار ديال السوق تيكون الحوت باقي جديد قرطه، كيجي داك النهار. فقت مع الصباح قلت شنو غادي ندير ما ندير، كلشي طلع في الراس اختي. بارك نمشي نجيب شوية ديال الحوت ونقادو ونتغدى به. المهم هنايا الحوت جبتو ناضي مغسول، غير عاود شللتو اختي مزيان في الدار. ايوا غسلتو زعما هكا مزيان، ضربت له غسله ودرت له اختي الشرموله ديالي. ماشي درتها منين راسي الصراحة، هاد الشرموله تعلمتها من ماما الله يخليها ليا ويطول ليها اختي في عمرها. المهم هي كتشرملو بهاد الطريقة، ما كاينش داك كنت كنشرملو شحال هادي، كندير الربيع وندير الثومه وكندير هاد الربيع والثومه والعطريه وداكشي ونطحن كلشي، ولكن ديك الطريقة كتجيبو خاتر بزاف بالزيت، كتجمع ديك الربيع والثومه كيجمعوا الزيت في الحوت. هاد الشرموله وراتها ليا ماما، ايوا هي اللي وليت معتمدة عندي، وكتجيب الحوت بنين واعر. كندير فيه غير شوية ديال الكمون والملحه والتحميره وشوية ديال السودانية وعصير ديال الحامض وصافي اختي هذا ما كان. المهم وكندير واحد نقيطه ديال الماء باش نخلط صافي، وكنشرمل اختي داك الحوت مزيان. بهاد الطريقة اختي هي اللي ولات عندي معتمدة، كتجيب الحوت فن، كتجيبو شارب الصراحة الزيت بزاف. وهنايا كنفلح الحوت باش تخلو ديك الشرموله، ايوا صافي وخليته اختي ارتاح. ايوا ديك الساعة عاد بديت ارا برع، ما كاين غير هاك بالك. المهم اختي اللهم كما تيقول لك مزيان الحوت والقطنيه وهذا الشيء ياكلوا مرة بنادم في السيمانة ولا جوج خطرات في السيمانة. المهم ضروري تدخليهم في الاسبوع ديالك، ما تبقايش في نفس الحاجة. ايوا اختي هنا بقيت طيبته بالتقليب والتشقليب، المهم غير باش يشرب ديك الشرموله وصافي باش تخليه مزيان صافي. هنا راه خليته اختي شرب شي شوية، مع كنت زربانه خاصني نخرج نمشي نقضي غراضي. ايوا درت هنا ديك المقله ديال الملوي هي باش تهز لي دغيا، باش تهز لي ال quantité كثيرة ديال الحوت. ايوا صافي هي زعما اللي درت فيها اللي طيبت فيها، وكتجيب حتى الحوت زوين مع ثقيلة في الطياب، كتخليه يطيب على خاطرو، ما كتخطفولكش دغيا وكيجي مقرمل. ايوا المهم اختي انا غير شاركت معكم هاد الطريقة ديال المعتمدة وريتها لكم، الا بغيتو تجربوها حتى نتوما وتردوا عليا. المهم كتجي واعرة، حيت انا كنت غلطه شحال هادي كندير داك الربيع والثومه، منين شفت الحوت كيجي ديما شارب الزيت، وكنت كناكلو حتى عند ماما كان كيحمقني اختي الحوت اللي كدير كيعجبني. ومنين سولتها عطاتني الطريقة هي اللي وليت دابا خدامه عليها، كيجي الحوت رائع، كيجي بنين في الماكلة ديالو. المهم ردوا عليا الا جربتوها، وردوا عليا اختي. هادشي ما كان اللي كانت شي حاجة فين ما كانت شي حاجة كنوريها لكم بحالي بحالكم. وجبت اختي هذا سميتو غير جوج نواع ديال الحوت هما اللي جبت الشطون والشرن. الصراحة الشطون هو اللي كيعجبني، والشرن السردين ماشي بزاف، ما عنديش معاه بزاف. ايوا المهم اختي هانتي كتشوفي الحوت تبارك الله كي طالع مقرمل طيب على خاطرو جا فن. وهذا هو الغدا ديالي اختي اللي كليت، رافقناه بديك الزعيليكه حتى هي جات على مزيناتها. ايوا هذا ما كان. من بعد حيت تغديت اختي وساليت، ايوا مشيت للسوق وصورت لكم واحد ال partie تشوفوا السوق ديالنا كي داير تبارك الله، كل الخيرات كاينه الحمد لله على نعمه الله. ايوا اختي هذا ما كان، تقدينا الخضيره ديالنا ورجعنا في حالتنا، واخا كان الجو شي شوية بين وبين كان شوية د الريح مع شوية ديال الغيام. المهم كانت ديك العشية غادي طيح الشتا. ايوا المهم سربيت على الخضرة ديالي ورجعت في حالتي للدار. هنا المهم راني دخلت استفدت الخضرة ديالي في الثلاجة كاملة، بقات ليا هاد البطاطا كانت مغيسه بزاف، كانت مهم هي جديدة فن ديال زعما باينة عاد جايبينها من الفدان، ولكن حيت كانت مغيسه بزاف ما بغيتش زعما ما يلقش نحطها نيشان هكاك تطلق ليا الغبرة والوسخ. المهم انا دائما كنجيبها كنحطها في لافابو ترطب مزيان، وضربت ليها فركه حتى رجعت كتشعل، وحطيتها اختي في ديك الشبكة وخليتها قطراتو مع جيت عيانه وعييت. فساليت اختي ال vlog ديالي، مشيت تكيت وخليتها حتى لغد لي صبحات. ناشفة عاد استفتها في السلة ديال الخضرة. وهنايا كنوريكم اختي هاد الطويصات هادو شريتهم حتى هما في السوق، زويونين عجبوني، صغيورين ومتيولين. المهم غير ديال هكايا نحط فيهم اللي كان شي ايباط شي حاجة، المهم كتستفيهم في المجوره وكيجمعوا كلشي باش ما كتبقى حتى حاجة مزلعه على مزياناتهم. المهم عجبوني اختي هكايا نشريهم، غير نحط فيهم هكا سنيده شي les pâtes اي حاجة. ايوا جبتهم اختي حتى هما كنغسلهم من الغبرة وخليتهم تمايا حتى هما قطرو حتى لاش من وقت عاد جمعت داكشي ديال عاد حيدت البطاطا وحيدتهم نيت حتى هما من تما. عندي خلاص بزاف ديال الطواسي بحال هاد الشكل مختلفين المهم، ولكن كيعجبني بحال هاد الشكيلات هادو كناخدهم بزاف كنحطهم في المجوره. اي حاجة خديتها وما لقيتش فاش نديرها بعدا كنديرها فيهم، كيجمعوا كلشي وما كيخليولكش التكرفيس. وزيدون هادشي ديال البلاستيك والله الا كينفع حيت كيكون في الدار، الطويصات هكا، البانيوات، القريعات، المهم اي حاجة ديال البلاستيك كتبقى لك وكتنفع. وهو اصلا ما غاليش، رخيص ولكن كينفع بعدا. ايوا اختي هذا هو الروتين ديالي شنو خديت من السوق، راني شاركته معكم. حتى هاد الشبيكه اختي هاد الصفايه حتى هي خديتها معاهم، عجباتني. عندي واحد الصفايه اخرى ولكن كبيرة، هذه خديتها غير متوسطه باش الا كانت شي حاجة غير هكايا قليله نبقى نصفي فيها. ايوا اختي ما نقولكمش هاد النهار حتى هو شحال عييت فيه، مع راكم عارفين فاش كيتجمع عليك كلشي في نهار واحد، الغدا مع السوق مع التقضيه، وخصك فاش ترجعي خصك تقادي كلشي وتردي كلشي لبلاصتو عاد تمشي ترتاحي. المهم تقاضيت. وهنايا جيت اختي كنوريكم هاد الشبيكه اللي كنت شاركت معكم في الفيديو الفايت اللي كنت كندير فيها ال dessert، كنوريكم كيفاش كان زعما كيفاش كيولي الشكل ديالها، اي شكل ممكن ديريه بها، بغيتيها طويلة بغيتيها عريضة. ها نتوما كتشوفوا راني كنبين لكم زعما كيفاش كتجمع وكيفاش كتولي على هاد الشكل وعلى هاد الشكل. ونيتو حطيتها بديت كنستف فيها اختي داك ال dessert اللي خديت في السوق اللي في السوق. المهم شوية ديال الرمان، شوية ديال الماندرين، التفاح والبنان. ايوا اختي استفتو فيها حتى هو، حطيتو تما ومشيت حطيتها فوق salle à manger وخليتها. كتجي الصراحة زوينة في ال style ديالها ومديكوريا. وهاد الجهة هادي اللي عندي ما فيهاش الحديدات من الجنب، ما كنتش شفتها حتى شريتها وجيت للدار عاد شفت بلي ديك الجهة ما فيهاش دوك الحديدات صافي، وخليتها حيت ما شريتهاش هنا في المدينة اللي ساكنة فيها، هي شريتها بعيدة شي شوية. وهنا من بعد ما ساليت اختي وارتاحيت العشية ونتدرس معاكم واحد ال goûter خفيف ظريف. الصراحة هنا وجدت معكم اختي المخنفر، جا واعر، جا بطريقة بعدا سهلة وناجح 100%. درت فيه 2 كيسان ديال الفينو مع 2 كيسان ديال ال force وواحد القبيصه ديال الملحة ومعلقة صغيرة ديال الخميره ديال الخبز غير هي تكون عامرة، واحد الخماره حمراء. ايوا درت فيها اختي ودرت معها حتى هي واحد معلقه صغيرة ديال سنيده. قويو اختي شي شوية الخميره، راكم عارفين مع الحال بارد خصك تقوي شوية الخميره باش يلاه يخمر. ايوا اختي هذا ما كان. مهم هاد المخنفر الطريقة ديالو ساهل وكيجي واعر، كيجي خطير في الماكلة ديالو، بحال دايرة الشفنج ولا بحال دايرة مخمر داك النيت على حقه زعما وطريقه في هذا في الشكل ديالو ولا في المذاق ديالو. المهم بعد هاد القوام هادو درت 5 ديال الكيسان دافيين ديال الماء، بحال الشكل بحال كطيبي هكا البغرير، هو راه تقريبا بحالو في الطريقة ديال البغرير بحال. وهنايا من بعد ما ساليت ورميت القوام، نسيت اختي ما وريتكم هاد المكون السحري اللي زدت فيه شوية ديال ال vanille، قبيصه ديال ال vanille، كيعطي واحد المذاق خطير كيجي واعر. ايوا المهم اختي هنايا راه دزت باش نطربو، ضربتو غير بال mixeur، بغيتو ديروه في Moulinex ديروه. المهم انايا خدمت غير ال batteur هو باش طربتو، حتى هو الصراحة كيطرب مزيان. ايوا عطيتو دليك بال batteur حتى ولا بحال الرغوه، ضربتو مزيان حتى هذا تخلطوا المكونات مع بعضياتهم مزيان مزيان. ايوا يلا اختي نوضي، اش كتسناي؟ نوضي اختي، راني كندير لك هاد الفيديوهات غير باش نحفزك، باش تنوضي حتى انت طيبي شي goûter، وتنوضي طيبي شي غدا على حقه وطريقه، وتنوضي اختي ديري ما تاكلي، ما تعمري اختي في الكرش. يلا اختي ونوضي تقعدي، جربي لي هاد المخنفر وردي على اختك. ونزيدك اختي، الا وصلتي حتى لهنا وما تنسينيش ب les likes، وما تنسينيش اختي بشي commentaire زوين، وما تنسيش اختك بشي explore. واش خصني دائما اختي نبقى انايا غير كنفكر فيك؟ الا كنت عزيزه عليك راه بلا ما نفكرك غادي تنوضي وغادي ديري ليا like وغاديري ليا ال commentaire وغتكملي les vidéos حتى للتالي. هنا اختي راني مهم نرجعوا للفيديو ديالنا. طربتو وساليت، ايوا غطيتو بداك السلوفان وخليتو حتى خمر. ايوا اختي الا كنتي زربانه عليه وبغيتي تخمريه دغيا، درت له انا واحد الطريقه، المهم خليته جلس على خليته غير هكايا في البانيو على برا، جلس واحد شي شويه. منين شفت انا راسي زربانه خصني نطيبو دغيا مع نوجد ال goûter في الوقت، ايوا صافي درت سخنت الفران واحد شي شويه، خليته غير دفا، دخلاتو السخونيه وطفيته وخليت فيه البانيو لداخل. دغيا طلعت ليا، دغيا طلع ليا الخليط، دغيا خمر. وهنايا جيت كنوريكم تبارك الله كيفاش ولا طلع، ولا واحد، ولا فيه واحد كما تيقولوا ولا اختي واحد الخليط فن، باينه غير من فاش كنهز بالمغرفه ونحط راه باينه كيجي المخنفر واعر. المهم انا هنا بما كنت كنوريكم الخليط كيفاش جا، راني كنت دايره المقله كتسخن، خليتها سخنات على خاطرها ورجعت دابا كندهنها بالزيت، غير كنرشي شويه الزيت، راكم عارفين اصلا المخنفر راه باينه انك ترشيها شويه ديال الزيت. المهم اختي انا راه غير كنشارك معكم الطريقه ديالي وصافي، راه ماشي كنوريكم الطيب والمخنفر، لا تقولوا ما كتعرفوش. كنا حادكات تبارك الله علينا، حتى وحده ما خفات عليها شي حاجه. نحاول نشد لكم لقطه بلقطه كيفاش كندير الطريقه ديالي وكيفاش كان، المهم داكشي كنحاول ندير فوق من الجهد ديالي باش يتنال الاعجاب ديالكم اختي هاد الفيديو. ايوا هذا ما عليا، اللي قديت عليه راني كنديرو. وحتى نتوما شكرا لكم اختي على المتابعه ديالكم وعلى les commentaires ديالكم الزوينين، وكما نتوما كتفرحوني حتى انا كتزيدوا تحمسوني باش نزيد نعطيكم اكثر واكثر، والهلا يخطيكم عليا. ايوا اختي هنا راه كنوريكم المخنفر ديالي راه باينه تبارك الله كيفاش جا غزال والله العظيم ما نقولش لكم. المهم هاد الطريقه بالاخص، هاد الطريقه الا كنتو كديروا نفس راه مزيان، الا كانت ناقصكم غير بعض شي حاجه من هادشي اللي وريتكم زيدوها ضيفوها واجيو ردوا على اختكم. وهنايا كنوريكم الطوسيط ديالي تبارك الله شهوه منه، شهيتكم فيه ومرحبا بكم اختي وديروا يديكم. وهنايا جيت اختي كنقطع معكم هاد المخنفر وكنوريكم كيفاش جا بحال الشهده، بحال الشفنج. ايوا هذا هو التفصيل ديالي، وهنايا غيسالي اختي الفيديو ديالي، وشكرا لكم. وما تنساونيش اختي بالمتابعات ديالكم، واللي جديد مرحبا به، واللي قديم الدار داركم. وتى لهنا ونقول لكم باي باي.